بالرعاية الحكومية. نعم تفضل. مسموع. أولا شكرا على الدعوة الكريمة، ويشرفني أن أكون وأنا العربي الأصل والدم والهوى في هذا البلد الطيب وبحضرتكم جميعا. أنا سأتكلم عن دور القطاع العام في النمو الاقتصادي، وسأنطلق من تجربة الإكوادور ودول أمريكا اللاتينية التي عانت ولم تنعم بالحظ إذا صح التعبير الذي نعمت به دول الشمال، خاصة دولة السويد. شكل دور الدولة ومدى مساهمتها في الدورة الاقتصادية من جهة، ودور القطاع الخاص ومبدأ الحرية الاقتصادية من جهة ثانية موضوعا جدليا بين الاقتصاديين وبين المدارس الفكرية الاقتصادية المتعددة. وقد ظهر هذا الانقسام جليا بين الايديولوجيتين التقليديتين، اليمين واليسار، والقائم على الأساس التالي: ما هو دور وحدود القطاع العام، وما هو دور ومساحة القطاع الخاص في الدورة الاقتصادية للدولة؟ الجواب معقد ويختلف باختلاف العلاقة بالسلطة. لذا ولتحديد المساحة والدور لكل من القطاعين يجب أن يأخذ كل بلد بعين الاعتبار واقعه الاجتماعي، مصالحه، احتياجاته، تاريخه، رؤيته للمستقبل إلى آخره. هناك احتياجات ومتطلبات وحتى مشاكل الإنسان كفرد، individual problems. أين يعمل؟ ماذا يزرع؟ من يتزوج؟ إلى آخره. بالمقابل هناك احتياجات ومتطلبات للمجتمع ككل. هنا أريد أن أسأل هذا المزارع كمثل طبعا، كي يستطيع إيصال إنتاجه إلى السوق هو بحاجة إلى الطرقات، فهو لا يستطيع أن يؤمن هذه الطرقات بنفسه، فهو بحاجة إلى المبادرة الجماعية collective action، أي إلى تدخل القطاع العام. فمثلا إن المجتمع الذي ينظر إلى التعليم كسلعة كموكوموديتي يختلف فيه متى تدخل القطاع العام عن المجتمع الذي يعتبر التعليم كحق. وبالتالي مصروف الدولة العام في المجتمع الأول يكون بأقل بكثير من مصروف الدولة في المجتمع الذي يعتبر التعليم كحق. من هنا نعود إلى السؤال المطروح: إلى أين القطاع العام وإلى أين القطاع الخاص؟ بمعنى آخر، متى يجب أن تدخل المبادرة الجماعية ومتى يجب أن تكون المبادرة الفردية؟ إن كثرة المبادرة الجماعية تقتل المبادرة الفردية، وتمادي المبادرة الفردية بدون ضوابط ولا رقابة مسؤولة تقتل وتسيء إلى المجتمع. إن عدم وجود قدرة على التدخل
وتنظيم ومراقبة النظام المالي الدولي، وخاصة في الولايات المتحدة نتج عنه إحدى أكبر الأزمات الاقتصادية والسياسية خلال العقود الأخيرة. إن البنوك الممولة للاستثمارات سمح لها أن تنمو وتكبر بدون أي رقابة لدرجة اعتبارها too big to fail. من هنا أهمية البحث عن التوازن بين المبادرة الفردية والمبادرة الجماعية، أي التوازن بين القطاع العام والقطاع الخاص. التوازن يقضي برأيي التالي: القطاع الخاص حيث يستطيع أن يصل، والقطاع العام حيث يجب أن يكون. لا أحد يستطيع أن ينكر رأس المال وضرورته وما له من أهمية اقتصادية وحتى اجتماعية في كل مجتمع. المشكلة تكمن في نظرية النظام الرأسمالي الليبرالي بعدم وجود أي دولة، بمعنى آخر حرية اقتصادية بدون حدود وبدون أي رقابة. في المقابل إن خطأ الاشتراكية التقليدية أنها لم تأخذ عامل السوق وأهميته بعين الاعتبار، وكأنه لا دور للسوق ولا وجود له. فلا يمكن لأحد أن ينكر وجود السوق وأهميته ودوره في الدورة الاقتصادية لأي بلد. من هنا أشدد على نظرية التوازن الاقتصادي بين المبادرة الفردية والمبادرة الجماعية، التوازن بين القطاع العام والقطاع الخاص. هذا التوازن الذي يقوم على مبدأ القطاع الخاص حيث يستطيع أن يصل والقطاع العام مكرر حيث يجب أن يكون. لا يمكن للقطاع العام أن يقوم بأعمال القطاع الخاص، هذا خطأ فادح إن حصل، ونتائجه سيئة جدا على الاقتصاد الوطني على الأمدين المتوسط والطويل. لكن لا يمكن أن لا يكون للقطاع العام أي دور في الدورة الاقتصادية وعزلها تماما عن القيام بدورها تجاه المجتمع. فإنه ليس صحيحا أن النظام الاقتصادي قادر على تنظيم نفسه، وأن يدا خفية تعمل على تنظيم إرجاع الأسواق المختلفة إلى حالة التوازن، وذلك من خلال آلية السوق وحرية السعر التي من ضمنها مبدأ الحرية الاقتصادية وعدم تدخل الدولة إطلاقا. أيها السادة، إن مفهوم التنمية يتجاوز كل القطاعات لأنها مرتبطة بالمجتمع ككل، بالإنسان، وهناك مسؤولية اجتماعية تجاه المجتمع والإنسان. أكثر من ذلك، إن النمو في بعض الأحيان قد يكون مفطرا للمجتمع، مثلا إذا لم يشمل هذا النمو كل طبقات المجتمع، أو إذا هربت الأموال إلى خارج حدود الدولة. من هنا لا يمكن فصل الاقتصاد عن السياسة، إذ أن هنالك ترابط عضوي بين الاقتصاد والسياسة. إن أكبر ضرر تعرض له الاقتصاد هو فصله عن السياسة، وأن وجعلونا نعتقد أن الموضوع هو تقني بحت دون الأخذ بعين الاعتبار العلاقة بالسلطة. هنا يحضرني قول رجل الاقتصاد جون كينيث جولدرايت الذي قال إن الاقتصادي الذي لا يحلل العلاقات بالسلطة هو عديم الامتياز، هو عديم بامتياز. إن إيجاد الحلول للأزمات وسياسات التنمية بشكل عام هما مرتبطان بالسياسة، أي العلاقة بالسلطة. من يحكم في المجتمع؟ النخبة أم الأكثرية؟ حين أتكلم عن النخبة عن مجموعة صغيرة تستفيد من كل مقدرات الدولة. رأس المال أم الإنسان؟ السوق أم المجتمع؟ إذ أن هناك اختلاف كبير
بين أن يكون السوق هو المهيمن على المجتمع أو أن يكون المجتمع هو المهيمن على السوق. إن السياسات والمؤسسات والمشاريع والاستثمارات في أي بلد تعتمد على من يمارس السلطة، من يحكم. إن الفقر أيها السادة في أمريكا اللاتينية هو ليس نتيجة قلة الموارد أو نقصها، إنما نتيجة عدم المساواة، وهو بدوره نتيجة انحراف العلاقة بالسلطة. مثلا في الإكوادور إن استثمارات القطاع العام خلقت تحولات كبيرة وكثيرة، تحولات تاريخية في قطاعي الصحة والتعليم، في البيئة التحتية، الطاقة الكهربائية، الأمن، العدالة إلى آخره. هذا لا يعني أننا استثنينا القطاع الخاص، ولكن لا يمكن للدولة أن لا تستثمر في قطاعات ضرورية لنمو البلد وتطوره، كالاستثمار مثلا في الطاقة الكهربائية هيدروإلكتريك باور، أو في الطرقات والموانئ والمطارات، وخاصة وأشدد وخاصة قطاعي الصحة والتعليم. إن استثمار القطاع العام ليس له أي تأثير أو منافسة للقطاع الخاص crowding out، إنما بالعكس crowding in، إذ أن هذه الاستثمارات تجلب الاستثمارات الخاصة. أما أن القطاع الخاص لا يناسبه أو ليس لديه من مصلحة أن يستثمر حيث هناك طاقة كهربائية أو كهربائية تخفض كلفة الكهرباء، أو أن حيث هناك طرقات معبدة ومرافق ومطارات، أو ليس من مصلحة القطاع الخاص أن يكون هناك قطاع تعليمي جيد، مدارس وجامعات ذو مستوى علمي متقدم ومتطور، أو ليس من مصلحتهم أن يكون لديهم كفاءات بشرية مؤهلة في مصانعهم وشركاتهم. إنه السبيل الوحيد لمحاربة الفقر والخروج من آفة التخلف التي تعيشها بلادنا. لا حرية بدون عدالة، ولا عدالة والشعب يعيش تحت آفة الفقر. أنا أؤمن بالحرية الفردية، ولكن الحرية بدون عدالة هي أقرب إلى العبودية منها إلى الحرية. إن هذه العدالة لا تتحقق من خلال اليد الخفية، وإنما كما قال جوزيف ستيغليتز الحائز على جائزة نوبل: لا أحد يرى الغير مرئي. على العكس، إن عدالة المجتمعات وتطورها ونمو شعوبها يكون بأيدي مردية وناصعة. وشكرا. شكرا سعادة السفير طغلان مساعد سفير الإكوادور على الإطار، وفي هذا يكون منضبط ولا يكون هناك اقتصاد أو قطاع اقتصادي سواء كان قطاع حكومي أو قطاع خاص يمر بأزمة ثم تنتقل الأزمة لكن كل الاقتصادات أو القطاع هو حادث وموجود في كثير من الاقتصاديات الموجودة. على كل ننتقل إلى المحور الآخر من هذه الندوة، ولكن أود أن أرحب بالسيد سليمان، وهو المدير التنفيذي لمجموعة بنك الدوحات، يتفضل مشكورا ويشاركنا في هذه الندوة. لكن ننتقل بالمحور الثاني إلى السيد كريم اليعقوبي، وهو رئيس ومؤسس شركة GEE في عمان، وكلمة شوي عن شركة، لكنها أنا أركز على موضوع التشريعات والقوانين التي يعني تضبط النشاط الاقتصادي في أي دولة. نعرف أن التشريعات هذه الموجودة قد تكون كانت تشريعات اقتصادية قد تكون معقدة وبطيئة
واحيانا يعني قد تسهل هذه التشريعات والاجراءات عند وزاره معينه موجوده في دوله ما، ولكن هناك وزارات اخرى مرتبطه في مثلا الحصول على الموافقات، مثلا الدفاع المدني والبلديه، قد تسهل الاجراءات في وزاره الاقتصاد وقد تصعب في اماكن اخرى، وهذا سيزيد التعقيد وسيزيد التعقيد بالنسبه لرواد الاعمال. وكما هناك يعني دراسات كثيره تشير الى ان رواد الاعمال يواجهون صعوبتين رئيسيتين، وهما مدى وجود التمويل ومدى صعوبه هذه التشريعات وتخلق عائقا كبيرا امامها. لكن طبعا صارت في اصلاحات كثيره على الفتره قريبا الماضيه خاصه في دول الخليج، وسمعنا ان هناك يعني ان هذه التشريعات مرتبطه بوحدات مختلفه موجوده في الاقتصاد، سواء وزاره الاقتصاد او البلديه او كذا، ان تكون في تحت يعني تحت سقف واحد. وايضا سمعنا وهذا تقريبا موجود ان لا يكون تحت سقف واحد ولكن تحت تطبيق واحد، تطبيق يعني ابل ستور ولا جوجل ستور، يكون تحت يعني يعمل له داونلود ثم يبتدي يحط الدوكيومنتس ويحط الابلكيشنز ويحط الامور. طبعا هذا يسهل كثير دخول رواد الاعمال في النشاط الاقتصادي واحداث حركه مهمه في البلاد. فما رايكم يعني في هذه التشريعات التي هي فعلا موجوده في عمان ودول الخليج، وهل هي متقدمه ومتطوره الى الحد الذي يسمح بدخول رواد الاعمال؟ تفضل. اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا دكتور خالد. حقيقه كلامك في محله، وكلنا الان نعلم ان المنطقه تواجه وقت صعب بسبب انخفاض اسعار النفط. فدول المنطقه الان تنظر لتنويع مصادر دخلها ونظر في مصادر اخرى متنوعه. واحدة أهم مصادر الدخل أعتقد هي تنمية الشركات المتوسطة والصغيرة، والتي في دورها تستقطب أيضا الاستثمارات الداخلية والخارجية. بالنسبة للتشريعات والقوانين، سلطنة عمان خلال 4 سنوات الماضية مرت وما زالت تمر من مرحلة جيدة بالنسبة لرفع قطاع الشركات الصغيرة والمتوسطة، وبدأ ذلك بورقة سامية من الدكتور صاحب الجلالة بعقد ندوة سيف الشامخات، التي كانت ندوة جمعت الحكومة والقطاع الخاص تحت سقف واحد، وقاموا بدراسة التحديات التي تواجه في رفع وفي تنمية الشركات الصغيرة والمتوسطة، وخرجوا بحزمة من التغييرات والقرارات التي تخدم وتنمية قطاع الشركات الصغيرة والمتوسطة وقطاع ريادة الأعمال. هو بدأ بتفعيل شراكة حقيقية بين الحكومة والقطاع الخاص. فأعتقد أحد التحديات مثل ما تفضلت هي البيروقراطية في تنفيذ الأعمال الحكومية وبطئها، والذي يضر حقيقة بهذا القطاع وتنميته والإسراع في تنفيذ المشاريع. فلذلك أعتقد التوجه للحكومة الإلكترونية مهم جدا لرفض هذا القطاع ورفض هذا الجانب المهم لتنوير مصدر الدخل. أيضا أعتقد تفعيل عمل غرف التجارة والصناعة مهم جدا، لأنه غرفة التجارة تعتبر بيت التجار، وعندما يتم تفعيل دورها، عندما يتم تشريع القوانين، عندما تذهب الغرفة لفتح أسواق جديدة،
هذا مهم جدا انه يكون الغرفه شريك بصنع القرار، يكون شريك في رفض شركات المتوسطه وغيرها من الاعمال. ايضا في بوادر جيده في المنطقه حقيقه. قبل ما ادخل بالخارج شفت عده جهات حكوميه وكوازي جفرمنت موجوده لتقوم برفض الشركات الناشئه والصغيره والمتوسطه، ايضا من ناحيه القطاع، من ناحيه التمويل، من ناحيه تثقيف الرواد بجوانب مختلفه للرياده. فاعتقد هناك تحديات كثيره حاليا موجوده عندنا وفي المنطقه، مثل ما تفضلت، منها توفير البيئه المناسبه التي تنمي هذا القطاع، اذا كان صناعي تجاري اي نوع. ايضا تبسيط الاجراءات مهم جدا، يتم النظر فيها وتبسيط الاجراءات. ايضا اعتقد تامين الصادرات هذا وفتح الاسواق له احدى التحديات الكبيره التي الحكومه يجب ان تنظر لها وتقوم بوضع الاليات المناسبه لتسويقها. مثلا لاحظتم هناك عدد تزايد بالنسبه للذين يتقدمون الى الحصول على تخفيض مزاوله الاعمال بالنسبه للرواد الاعمال. نعم، في زياده. عندما اخذت الحكومه على عاتقها بانها تريد خلال الفتره القادمه تنميه قطاع الشركات الصغيره والمتوسطه وثقافه رياده الاعمال، بدات كل الجهات الحكوميه في تكثيف عملها، وبدات كل الجهات الحكوميه حتى تم التدريس، بدا تدريس ثقافه رياده الاعمال في المدارس، واللي ما كان قبل سابقا، وهذا مهم جدا. ايضا الكوادر التي تتخرج من القطاع الحكومي او المدارس الخاصه ايضا يتم استيعابها الان في القطاع الخاص بدلا من انتظار وظيفه حكوميه. وايضا اعتقد الحكومه كملت فيها فاعتقد الحكومه لها دور فعال جدا واساسي في تنميه قطاع الاعمال وشركات I think I will turn to Mr. Zakir, CEO of Habaib Group. I want to ask you about the economic policies that the country of Qatar is adopting. We know that these policies should provide good investment climate and easy access to practice the business, and also other policies related to providing the infrastructure, banks and modern infrastructure that should reduce the cost of practicing business and encouraging entrepreneurs to come and do the business, and also other policies related. Lately I heard also that the procurement of the government, a portion of it should be given priority to the entrepreneurs and to the SMEs. Other policies also related to the programs that we see and initiatives by development banks in the region and other programs related to providing the funds and training for the startups and entrepreneurs. Lately also I heard that the government of India, they come up with an initiative that allows the staff of the government to go for vacation for 3 years, to do their investment and start their businesses with a guarantee that they can come back at any time whenever the business may fail. And that would save them some salaries and inject it again in new businesses. So the idea of the economic policies that the government adopts should be also innovative and has more room to look at the
And I'm sure that the government not always know what is the field of doing business. It should be a partnership with the private sector and the startups. At the end, what do you think about this whole economic policy? Is it going in the right direction according to what you see from your position as a CEO of bank? First of all, I want to compliment the organizers for setting up a very important session on the small and medium-sized entrepreneurships. In the changing phase of the world, this is the defining moment for sustainable economy, if you believe in small and medium-sized entrepreneurs. You asked 5 different questions which I answered to you in substance. The changing phase of the world, we have a serious engagement to recognize the world is changing, we have to change with it. Diversification of structured solution has to happen. Especially for the Gulf states, it's a reorganization, realignment in terms of the overall economic sustenance. The oil price has seen the downturn over 20 months now. The 6 states put together, we have a reflection of over $450 billion in GDP as a reduction. How do you sustain the Gulf economies? How do we diversify? How global economics is redefining at times of pressure towards SME, and what sort of regional policies we have so far impacted, and what sort of reorganization further required to see that SME is a major contributor to the Qatar economy in the Gulf states. If I have to answer one by one. As I mentioned, with the changing phase of the world, the global recovery is at stake. We have had tested experiments in the past, in 1930, when the United States gone through huge economic depressions. They used small and medium-sized entrepreneurship as a tool to reorganize the economy, and it has been proven as